Weg sein. Ne? Also wir haben uns eigentlich immer gefreut, hier zu spielen, weil der Platz hervorragend war. Und aktuell, ich weiß nicht, ob gleich gearbeitet wird von den Greenkeepern. Ne? Er ist nicht mehr so absolut top, oder ich weiß nicht, ob sie keine Greenkeeper haben. Aber da wäre aus meiner Sicht sicher mehr möglich noch, ja? Dass man nach den Spielen Löcher zumacht und ja, einfach mal so vorneweg. حاجه بس عايز اقولها في الاول عشان كده كان بيسال على الملاحظه بتاعت بره المباراه دي، كان بيسالني على الموضوع اللي هتكلم فيه ده ليه علاقه بالمباراه ولا لا؟ قلت له لا ليه علاقه. موضوع عايز اتكلم فيه في الاول هو حاله استاد القاهره. احنا كنا دايما بنبقى مبسوطين جدا ان احنا نلعب في استاد القاهره، احنا حاربنا عشان نلعب في استاد القاهره. لكن الحاله اللي عليها الملعب حاليا بقت سيئه بشكل غير عادي. الملعب ارضيته بقت وحشه جدا كما لو كان مفيش اي رعايه ليه. انا ما اعرفش اصلا المهندسين اللي شغالين فيه سابوه وبطلوا يعملوا فيه شغل ولا ايه اللي بيحصل، لكن الملعب بقى من سيء لاسوء كل مباراه. الحفر بقت بتزيد، ما حدش بيعمل اي رعايه او تغطيه للحفر اللي فيه، الملعب بيتهرس بيزيد حالته سوء. حاجه تحزن جدا لان ده كان احسن ملعب في مصر وده واجهه مصر ملعب استاد القاهره. فطبعا بس بقول في الاول ان انا زعلان جدا ان حاله الاستاد وصلت للمرحله دي. Ja, wir haben erste Halbzeit nicht so den Zugriff gehabt. Wir haben, oder der Gegner hat eigentlich fast die größte Torchance, Ufa hervorragend gehalten, zweimal da. Und ja, ich musste in der Pause was ändern und es ist dann besser geworden. Wir haben gleich nach vorne andere Schieße. Und wir sind dann schlussendlich froh, dass wir das Spiel dann über die Runde gebracht haben. بدأنا الشوط الأولاني مش كويس، ما دخلناش في الماتش في أول شوط تقريبا رغم تضييع الأهداف بتاعتنا، لكن إحنا كنا وحشين أول شوط الأول. المنافس أضاع فرص كمان خطيرة جدا الشوط الأولاني. بنشكر أوفا على أدائه الشوط الأولاني إن هو خرج الشوط الأولاني 0-0. بين الشوطين كلمت مع اللعيبة، عملت تغييرات على طول، التغييرات ساعدتنا كتير. دخلنا الشوط الثاني أحسن كتير جدا، متحكمين في ريتم المباراة، أشرس، بنلعب لقدام أكتر، بقى محاولاتنا اكتر، بقى بقينا فعالين اكتر، جبنا جونين في النهايه. سعيد جدا بتحقيق الثلاث نقط وبالمكسب النهارده. Nein, die sind nicht suspendiert. Der Karaba hat letzte Woche hat er individuell trainiert und jetzt war er bei einem Mannschaftstraining mit dabei. Das ist noch ein bisschen zu wenig und darum war er noch nicht mit dabei. Und Schenawi habe ich freigegeben, dass er weil wir, ja, was ist das jetzt, Mitte Juni, nach seiner Verletzung. Er sagt mit Juni, ja. Juni, Mitte Juni, als er nach seiner Verletzung zurückkam, haben wir mit ihm gesprochen und haben gesagt, okay, wir haben intensive Spiele alle drei, vier Tage. Und er nach seiner Verletzung, Ufa hat hervorragende Spiele gezeigt und ich möchte auch nichts riskieren, dass wenn ein Torhüter, der permanent spielt und der andere nur Ersatz ist und wenn was passiert, dass er rein muss, dann ist das eigentlich auch von der Erfahrung her sehr schwierig für den Torhüter mit der Einschätzung, Flanken, Schüsse und mit Mitspieler und darum habe ich ja, entschlossen oder jetzt in dem Spiel dass er freikriegt oder trainiert dann oder nicht mit dabei ist und Ufa mit dazukommt und ja, nächsten Spiel wird er wieder mit dabei sein. بالنسبة لكهرباء هو مش استبعاد ولا حاجة، هو الفكرة ان كهرباء الاسبوع اللي فات كله كان بيتمرن لوحده تدريب فردي، ما اتمرنش مع الفريق تدريب جماعي غير امبارح بس، وبالتالي تمرين جماعي واحد بس لا يكفي ان انت تخش قائمة المباراة. تمرين واحد بالنسبة لي انا ما يكفيش، فعشان كده كهرباء مش موجود في قائمة النهاردة. بالنسبة للشناوي، انا الشناوي لما رجع من اصابته في شهر 6 انا اتكلمت معاه وكنت صريح معاه ان احنا عندنا ضغط ماتشات كبير جدا وهو راجع من اصابه كبيره، هيبقى صعب جدا ان هو يشارك طول الوقت كل الماتشات، والكلام ده انا قلته له وخصوصا مع ضغط الماتشات اللي احنا بنلعبه. حاجه تانية كمان ان اوفا خد فرصه وشارك واثبت نفسه، انا مش عايز ان انا احط الحارس على الدكة تاني ارجعه ان هو يفقد حساسيه المباريات ما يبقاش موجود. انا لا قدر الله حصل حاجه
للشناوي يبقى اوفى بعيد ومش واخد ماتشات، يبدا يرجع تاني، هيبقى تقديره للكور مختلف لما يبقى موجود زي ما بيقولوا في الثلاجه فتره طويله. فعايز ان اوفى يبقى رجله في الملعب عشان خاطر يقدر ان هو في اي لحظه يحصل اي حاجه يبقى اوفى جاهز، وخصوصا ان هو اثبت ان هو جدير بالفرصه دي، لان الحارس لما بيقعد فتره طويله مش بيلعب وعين مره واحده تنزله بيبقى تقديره للكروسات للشوط للبساط بتعامله مع اللعيبه زمايله بيبقى فيه صعوبه. فقررت ان انا ادي اوفى من حين لاخر ماتشات عشان خاطر تبقى رجله في الملعب عشان يبقى موجود. والشناوي اتمرن النهارده في النادي وموجود معانا، ما فيش اي مشكله.